مرحبا بكم. هنا حكاية قد تبدو لكم مضحكة، لكنها تخفي وراءها قصة أعمق مما تتخيلون. هل سمعتم يوما صوتا يقول تونغ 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 ساهور؟ هل سألتم أنفسكم من أين جاء هذا الصوت؟ وماذا يعني؟ ولماذا انتشر فجأة في كل مكان؟ الحكاية تبدأ من أزقة ضيقة وبيوت قديمة نائمة تحت ضوء القمر. في إندونيسيا وبعض الدول الآسيوية، كان الناس في ليالي رمضان ينتظرون من يوقظهم للسحور. لا منبهات، لا هواتف، لا مكبرات صوت. فكان الحل بسيطا: شباب يحملون طبولا يقرعونها في الشوارع وهم يهتفون تونغ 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 ساهور. صوت الطبول كان يوقظ البيوت واحدا تلو الآخر، ينبه الأمهات ليعدوا الطعام، ويوقظ الآباء ليجمعوا العائلة على مائدة السحور. وفي لحظة يتحول الليل الصامت إلى همسات وضحكات وأصوات ملاعق وصحون. مرت السنوات، كبرت المدن، وصار الناس يعتمدون على الهواتف والساعات الذكية. اختفت تلك الطبول شيئا فشيئا، وصار صوتها ذكرى جميلة فقط. لكن الإنترنت لا ينسى شيئا. عاد صوت الطبول، لكن هذه المرة بشكل أغرب. انتقلنا من الشوارع المظلمة إلى شاشات الهواتف. ظهر جيل جديد لا يعرف الليل الهادئ، بل يعرف الميم والأصوات المعدلة والفيديوهات التي لا معنى لها أحيانا. أعادوا تونغ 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 ساهور، ولكن بطريقتهم الخاصة. صوت غريب، موسيقى مشوشة، كلمات لا معنى لها. وصار الميم ينتشر كالنار في الهشيم، يضحك الملايين دون أن يعرفوا جذوره. اليوم حين تسمع هذا الصوت على تيك توك أو يوتيوب، ربما تظنه مسحة سخيفة، لكنه في الحقيقة بقايا تراث جميل التقى بعبث الإنترنت. من كان يتوقع أن قرع الطبول الذي كان يوقظ الناس للسحور سيصبح ضحكة غريبة في فيديو قصير مدته ثوان. هكذا تغير كل شيء. لكن تبقى القصة حية في ذاكرة الناس، وفي مقاطع صغيرة تنتقل من هاتف إلى آخر. ربما يختفي الميم غدا، لكن من يدري، قد يعود مرة أخرى بشكل أغرب، بصوت أعلى، بجنون أكبر. إلى هنا تنتهي قصتي، لكن قصة تونغ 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 ساهور لم تنتهي بعد. في كل مرة تسمعها، تذكر أن وراء هذا الصوت حكاية ليل وطبول وأناس كانوا يجتمعون حول مائدة بسيطة ليقولوا لنا: لا تنسوا أن تبقوا مستيقظين، ولا تنسوا أن تضحكوا أيضا.